فاطمة الزهراء افتوني، والحرف العاء صوت عاء. أحسنتي. يلا، أشكال حرف العاء. عسل في أول الكلمة، ثعلب في وسط الكلمة، ربيع في آخر الكلمة. أحسنتي. مزارع في آخر الكلمة منفصلة. أحسنتي. اقرأ أصوات الحرف ع. ع فتحة ع، ع ضمة عو، ع كسرة عي، ع آ ع، ع أو عو، ع إي عي، ع عي عي، عو عو، ع ع. أحسنتي. هلا اقرأ الكلمات. عاد عاد عاد، باع باع باع، عود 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 عود. أحسنتي. را دا ع را دا ع رضع، تا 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 ع شو عليها؟ كسرة شو بتصير؟ عي تا عي با، تا عي با، تعب. أحسنتي. يلا هون، يلا ما هذا الحرف؟ آ. شو عليه؟ كسرة. شو بصير؟ عي عي. ع نا نا فتحة نا با. شو بتصير؟ عي. عنب. عنب. ز را ع زرع، دع دع دع. أحسن. دع، ت ع عي ب تعب. برافو. نا با ع نبع. برافو. تعب ربيع. برافو. اللي تحت؟ عمر. ع عبر. را عي. إيه شو بتصير؟ را عي راعي. برافو. شو هاي؟ دا. شو عليها؟ عليها ضمة. شو بتصير؟ دو. برافو. را مع أو شو بتصير؟ رو. أحسنتي. روبا. دو. دو. رو. دروبة. أحسنتي، دروب.